سلاح بوتين وجيشه هنا، أما عينه فهنا. عندما يخرج جنرال روسي ليقول: نسعى للسيطرة على مولدوفا بعد جنوب أوكرانيا، على كل مولدوفا أن تقف على قدم واحدة، لأن هذا الرجل عندما يعطي الضوء الأخضر للتحدث عن الحرب فهو لا يمزح. ووراء أكمة تصريحات روسيا غزو وجيوش وترسانات أسلحة. الخارجية المولدوفية التقطت الرسالة على الفور، لكن ما باليد حيلة إلا استدعاء سفير موسكو والإعراب عن القلق البالغ. أما الرئيس الأوكراني فولوديمير زيلينسكي فوجد في الأمر ما يبرد بعض نار قلبه ليقول على الفور: أرأيتم؟ لن يتوقف الأمر عندنا، روسيا تريد الاستيلاء على دول أخرى. فيما قال مستشار الرئيس الأوكراني بكل وضوح إن مولدوفا هي الهدف التالي للجيش الروسي بعد أوكرانيا، مستنداً على تصريحات نائب قائد قوات المنطقة الوسطى الروسية روستام مينيكياف حول السيطرة الكاملة على جنوب أوكرانيا بهدف الوصول إلى ترانسدنستريا، وهي منطقة انفصالية تحتلها روسيا في غرب مولدوفا، ما يشي ببدء انتقام بوتين من مولدوفا بذريعة أن مولدوفا تسيء معاملة الناطقين بالروسية على أراضيها، بينما يبدو أن السبب الحقيقي تقدم مولدوفا الشهر الماضي بطلب للانضمام إلى الاتحاد الأوروبي. أما ما زاد طين خوف المولدوفيين بلة رفض المتحدث باسم الكرملين ديمتري بيسكوف التعليق على ما إذا كانت روسيا حددت أهدافا إضافية، حتى أنه رفض التعليق على الطريقة التي ترى بها موسكو المستقبل السياسي لجنوب أوكرانيا، ما يعني إمكانية خلق وحدة امتداد أراضٍ بين مناطق تحتلها روسيا من جنوب أوكرانيا حتى غرب مولدوفا. فما القصة؟ ولماذا لعبت عين بوتين على مولدوفا كهدف ثان للغزو؟ على مدى العقود الثلاثة الماضية انتهجت روسيا سياسة تقوم على الاعتراف بالأقاليم الانفصالية في الدول المحيطة بها والمتحالفة مع أعداء موسكو بالوقت ذاته لمواجهة الغرب وتعزيز عمقها الاستراتيجي في الدول السوفيتية السابقة، وهو نهج تصفه مراكز بحثية بالنزاعات المجمدة لتوسيع نفوذ موسكو خارج الحدود الروسية. ومع حديث جنرالات روسيا عن احتلال جنوب أوكرانيا لخلق جسر مع غرب فنلندا وإيجاد باب عليها، يبدو أن الساعة جاءت لتحصد موسكو جني 30 عاما من دعم نظام موال لروسيا في منطقة ترانسدنستريا الانفصالية في مولدوفا. ورغم أن مولدوفا احتجت أمام سفير روسيا وطالبته باحترام موسكو لسيادة أراضي مولدوفا وحيادها، إلا أن هذا ربما لن ينجح بإقناع بوتين في العدول عن العبور إلى ترانسدنستريا كجزء من استراتيجية لإنشاء ممر بري إلى شبه جزيرة القرم التي استولت عليها موسكو من كييف في عام 2014. من ترانسدنستريا إلى غاغاوزيا. رغم وجود إقليم غاغاوزيا المولدوفي الخاضع لسيطرة روسيا، لكن تبقى ترانسدنستريا التي أعلنت استقلالها عن مولدوفا عام 1990 في أعقاب انهيار الاتحاد السوفيتي هي بوابة بوتين لغزو مولدوفا وربط الأراضي الخاضعة لروسيا ببعضها، إذ إن ترانسدنستريا التي لم تنل اعترافا رسميا من أي دولة تقع في الشريط الضيق بين نهر دينستر والحدود الأوكرانية، ففي وقت تعترف بها الأمم المتحدة كجزء من مولدوفا لا خلاف بين اثنين على أنها منطقة ذات نفوذ روسي لا تدين بالولاء لمولدوفا وإنما لروسيا وحاكمها بوتين. ويعود النزاع على ترانسدنستريا إلى حقبة ما بعد انهيار الاتحاد السوفيتي، وتحديداً في مارس عام 1992 عندما تصاعدت التوترات بين مولدوفا وأراضي ترانسدنستريا الانفصالية إلى صراع عسكري، قبل أن تتوصل روسيا ومولدوفا وترانسدنستريا إلى اتفاقية تضمن الترتيبات الأمنية في 20 منطقة تابعة لترانسدنستريا منزوعة السلاح على جانبي النهر. وقد انتظرت ترانسدنستريا حتى عام 2003 لتطالب بوجود عسكري روسي طويل الأمد في المنطقة،
وبعد ضم شبه جزيرة القرم من قبل روسيا في 2014 كانت فرصة رئيس برلمان ترانسدنستريا مواتية للمطالبة بالانضمام إلى الاتحاد الروسي، ما أثار غضبا من قبل مولدوفا وحلف الناتو الذي كان يعلم حق اليقين أن ترانسدنستريا ستكون يوما بوابة روسيا لغزو مولدوفا التي تضم منطقة انفصالية أخرى توالي موسكو، وهي إقليم غاغاوزيا قرب الحدود الجنوبية مع أوكرانيا. وتعتبر غاغاوزيا نفسها جمهورية مستقلة وعاصمتها مدينة كومرات منذ تدخل الجيش الروسي فيها لفصلها عن مولدوفا عام 1994. ورغم مساعي إقليم غاغاوزيا لتنظيم استفتاء لتقرير المصير منذ عام 2003، إلا أن خلافات كثيرة مع مولدوفا كانت تؤجل الاستفتاء، بينها رفض الاتحاد مع رومانيا والانضمام للاتحاد. ومع حلول فبراير من عام 2014 صادق البرلمان المحلي في غاغاوزيا على قانون الحماية المشتركة مع روسيا الاتحادية، وبموجب هذا القانون يبقى الجيش الروسي في الإقليم، ما يعني تمركز جيوش روسيا أصلا في إقليمي ترانسدنستريا وغاغاوزيا تطبيقا لسياسة الرئيس الروسي فلاديمير بوتين الذي يسعى للسيطرة على معظم الدول الصغيرة المحيطة بروسيا، خاصة تلك التي انشقت عن الاتحاد السوفيتي سابقا من أجل إعادة توحيدها تحت سيطرته. وأنت برأيك هل حقا سيفعلها بوتين ويغزو مولدوفا بعد احتلال جنوب أوكرانيا؟